واحد النهار تخبرنا وحنا في الشرطة القضائية بان واحد البنت طالبه جامعية تعرضت الاختطاف والاحتجاز والاغتصاب من طرف شي واحد، وكان ذاك الوقت رمضان، في رمضان في الصباح مع 7 الصباح في رمضان، 7 الصباح في رمضان، وواحد شد بنت طالبه غادا تقرا في الجامعة. هذيك البنت لان تاقت قالت هذا رمضان ما يمكنش شي واحد يتعدى، الناس تيحشموا على رمضان، هي بغات تقرب الطريق من الفيلا ديالهم، خارجه من الفيلا ديالهم، واحد الفيلا تجا وحده la gare، بغات تقطع الطريق، تقرب الطريق للجامعة، بغات تدوز على السكة وتدوز للجامعة. هي كاينه طريق تيدوزو منها طريق اللي هي رسمية وعاديه، تدوز منها واحد الجهة، كاين طريق تدي حتى للجامعة، ولكن هي بغات تقرب الطريق ما بين دارهم، ما بين السكنة ديالهم والجامعة، ودازت بواحد الطريق مع الصباح مع 7 غادا للجامعة، دازت مع واحد الطريق اللي تدوز على السكة، تقطع السكة. مما هي قربات لواحد les wagons، تما كاين واحد فاكوات تما خاويين ديال السلعة، وبغات تقطع، خرج لها واحد شدها جبد عليها موس، سدها فمها، دوزها واحد ال wagon، طلعها كان مكان، اختطفها واحتجزها داخل ال wagon وسد ال wagon واغتصبها في رمضان. في رمضان هي مسكينه تاقت داز من ديك الطريق، تتقول قدو الناس يديروا شي فعيل، ولكن في رمضان ما ظناتش غيكون شي كافر بالله اللي غادي يتحدى داك الشهر المعظم وغيدير جريمة من هذا المثل، ما ظناتش. هي بنت كانت تتقرا في الجامعة عازبه وافتض بكرتها، دار مشكلة، دار لها مشكلة وتكرفس عليها كيف ما بغا وخلاها ومشى في حالته. البنت مسكينه هبطات خرجت حالتها حاله، بقات تتغوت، جمعوا لها الناس، داوها la gare، جا دوك الناس ديال la gare تما دخلوها لداخل، عيطوا للبوليس كذا، تحركنا حنا مشينا لعين المكان. شدينا البنت اولا، حملناها في سيارة الاسعاف وديناها للمستشفى باش تلقى العلاجات الاولية وباش يشوفوا الحالة ديالها ويهدنوها قبل ما نهضروا معاها حنايا. ولكن كنا تنهضروا معاها، تنسولوها اسئلة اوليه لما وصلنا عندها في la gare تنسولوها، واخا في l'ambulance طلعنا معاها تنسولوها، عطينا الاشارات كي داير، تنقول لك طويل، لابس واحد الجاكيطه، لابس blue jean، لابس واحد الصباط كبير بحال ديال العسكر، داير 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 داير. عطاتنا حنا ديك الساعة جميع السيارات ديال الشرطة اللي خدموا في ذاك الصباح وجميع البوسيكين في الكوميساريه كلشي تعطات تعليمات باش يخرجوا ويقلبوا على هاد في المكان. دارت واحد الحملة كبيرة في المدينة، اولا في ديك الجهة ديال la gare، حمله كبيرة وسط دوك الفيلات وسط دوك الدور، وتشدوا بعض الناس اللي جبناهم دايزين، ماشي تلقى عليهم القبض لانه حمله تطهيريه كما تنقولوا، جاو الناس شديناهم جبناهم وتنبوانتيو فيك انت انت فيك انت انت فيك انت انت فيك انت انت، والبوس خدامين في ذاك النهار. وصلنا حتى شي 2 النهار، ولكن داك السيد اللي بغينا حنا اللي بغينا نشدوه ما لقيناش، مع ان ديك السيدة تلقات العلاجات الاولية مشات للدار ديالهم. حنا لان الحالة اللي كانت فيها ديك البنت ما تمكنا شيء باش نجيبوها للكوميساريه ونبقاو نتصنتوا ديك الساعة، ولكن انتقلنا معاها لدارهم لان تما في وسط دارهم الحماية ديال عائلتها بجنبها، لما خرج من السبيطار الحماية ديال عائلتها تنهضروا معاها، جوج الناس تقال تنهضروا معاها بشوية بشوية. عطاتنا الاوصاف كما قلت التامة ديال السيد، وطلبنا منها باش غدا ان شاء الله لا بقات لاباس تجي عندنا باش دير المحضر ديالها، بعد ما خدينا الهوية ديالها. مشينا في حالنا وبدينا في الحملات ليلة نهار، صافي خاص داك السيد يتشد، لان هذا مجرم خطير اللي غيقوم بجريمة مماثلة في رمضان، في رمضان في الصباح ديال رمضان، داك الشهر المعظم، وما راعاش. وكما قلت انايا كون ديك البنت حاولت حسب ما لاحظنا حنايا ومعايننا، كون ديك البنت حاولت تمنعو ولا حاولت تدافع على راسها كان يقتلها، لان هي مسكينه خافت، ورغم ذلك ما قاوماتوش، ورغم ذلك تكرفست عليها بزاف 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 بزاف. الليلة ديك النهار والليل ديالو حنا خدامين حملات. مما تخبرنا وصلنا لعين المكان حنايا. مع شي 8:30 الصباح، وهي الكريسات كما غنقولوا مع 7 الصباح، مع 8:30 كان الحملات تما، وكان مخبيها في ذاك ال wagon، وسط ال wagon مدخلها، وحنا تنديروا في الحملات وخدامين مع ديك البنت حتى طاح الليل وخدمنا الليل هلا وعسى. Bon الصباح مشينا عند ديك البنت، طلبنا منها باش تجي عندنا السلطة القضائية، وفين جات وجاو معها والديها وزناها بوحدها وقلنا لها عافاك قول لنا، وجبنا واحد المسعفه ديال الشرطة بجنبها بوليسيه، لان كاين بعض الاسئلة خصها تحط عليها البوليسيه، وكاين بعض المعاينات خصهم يديرها البوليسيه. لما دخلت ديك البوليسيه عندها هي الاولى وهي ضابطه، ودخلات بدات معها في الحوار في الكلام، تهضر معها وكذا وكذا وكذا، وداك الشيء كله صوباتنا في تقرير. تنهضر المسائل اللي عندها علاقة بالحشمه وبالحياء، لان الحمد لله اليوم كما تلاحظوا واخا كنا عندنا حنا بوليسيات قراب ديك الساعة، اليوم راه البوليسيات ولاو كثار كثار في المغرب الحمد لله، تقريبا قد الذكور قد الاناث هذا. وهذا الشيء علاش داروا هاد البوليسيات في هاد الحالات هذه اللي خصها تهضر مع واحد المراة وتبحث معها فيما وتجاوبها وتسالها وتجاوبها الاخرى على واحد الاسئلة اللي حنا ما نقدروش نحطوها كرجال، فيها شوية الحشمة وفيها شوية ديال الوقار. سالت مع هذيك البوليسيه، دخلنا حنا وبدينا تنبحثوا معاها العنف، كيفاش وقع العنف، كيفاش كذا. وحنا كنا تنقلبوا على اعطيه لينا، شبيه لينا. هنا استعملنا تمت المنادات على بوليسي اختصاصي في le portrait robot، هو اللي تعطينا ذاك الوجه التمثيلي. جا وجلس معاها وبالقلم ديالو وبذاك القلم باش تيخدم الرسم وبالاوراق، وبقى تيخدم كيفاش داير عينيه، كيفاش داير وجهه، كيفاش داير هذا، كيفاش داير هذا، حتى عطى واحد الصورة تقريبية ليه، صوره تقريبية اللي تتشبه ليه شوية. من الحوايج اللي قالت لنا ديك البنت، قالت لنا تهضر باللكنه او بديك كانه الناس ديال الجبل، تهضر بديك ماشي لغة، باللهجة ديال الناس ديال الجبل، الناس الجباله او الناس الشمال، وكا تيهضر هضر ديال الجباله. هادشي اللي هي كانت نقطة مهمة لينا حنايا، وعطاتنا الطول ديالو شحال هو طويل، قالت لك طويل بزاف، راجل طويل، ها كيدير. وكانوا بعض الناس لما جبناهم في الحملات تما، في الحملات اللي كنا تنديروا في الليل، دوك اللي عندهم لقينا عندهم مشاكل بحال recherché بحال كذا كذا، عرضناهم عليها، تنقول لها هذا طول منه، هذا طول منه، هذا طول منه. قلنا كيفاش هذا الراجل كل ساعة قلنا طول منه طول منه طول منه، هذا طويل بزاف. عرفنا بانه هذا اولا costaud طويل، costaud راجل costaud طويل. ثانيا تيهضر بالجبليه، تيهضر انه جبلي. ثالثا عرفنا ان عنده واحد الجاكيطه ديال الجلد قوية، عرفنا ديال راسو واحد الطاقية كيدير شمالية، طاقية الشمال. عرفنا بان عنده واحد الصباط كبير كحل بحال ديال العسكر، بحال البرودكان اللي تيلبسوا العسكر. عرفنا بانه عنده واحد كيفاش داير نيفو، كيفاش داير هذا، كيفاش داير. ولينا تركزوا على هذا الشيء هذا في البحث ديالنا على ال portrait robot اللي عندنا، ديك الصورة اللي هي مقربة ديالو، الصورة التمثيلية ديالو اللي صوب السيد المختصص، ذاك البوليسي المتخصص في هذه القضية، وعلى الاوصاف اللي عطاتنا. وقفنا في الحملات في هذا الشيء هذا وبدينا تنخدم. هذيك البنت ديك النهار مشات بواحد الطريق خالية من المرة وداز وسط السكة، وكاين ماشي غير سكة وحده، 10 السكات اللي كاين باش تقطعهم، وكاين الفاكوات بزاف تما، وهي بغات تدوز على الغابة، حيت كاين تما الغابة مجاوره للغابه ديال المعمورة الناس تعرفوها، باش تدوز الجامعة من واحد الجهة، عاد ما كانت تدوز من هنا. شنو نقول لك، خرجت صبحت معطلة، كانت تضرب حسابها الوقت ديالها. وهذه هضرت نهضر جميع البنات وجميع الاولاد اللي ما تكونوش انتم عندكم واحد النسبة ديال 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 في الجريمة، انتم الجريمة تتوقع لكم، عندكم فيها واحد العلاقة سببية انتم تدخلوا فيها. بنتكم داو لي ال portable فين كنتي جاي وتسمن ليه، داز شي بلاصة خاوية، داو لك داز بلاصة خاوية، بنت داز بلاصة خاوية، بلاصة ما فيهاش الناس، ما خصو واحد يكون حتى هو السبب، ويقول له حتى هو واش دوزك من تم، واش داك من تم، واش هذيك الطريق. هذيك البنت دازت واحد البلاصة ما خصهاش تدوز منها، وخرج فيها داك السيد. انتو هاد الملف وندوز نكملوا في الهضرة ديالنا. بقينا تقلب تنقلبوا ما لقيناه شيء. النهار الرابع ما لقيناهش، النهار الخامس ما لقيناهش. ولاو مشاكل، ولاو دوك الناس اللي بلاتهم تما ساكنين ديك الفيلات مجاورين للسكه، ما عندكم دوزو من تما. ولاو عندنا البوليس شادين السكة كاملة، ولاو عندنا البوليس تيباتوا في داك la gare، ولات الجامعة محمية اكثر من الحماية، طوموبيل من اللور طوموبيل من القدام، ولات طريق الجامعة محروسه، l'APJ ما بقى نعاس، دور يا ما تدور، البوليس ديما في الزي المدني دور يا ما تدور. خدمتنا اللي كانت عندنا لداخل وسط المكاتب ديالنا خليناها كلشي خارج برا. علاش؟ واحد الناس برا على ديك البنت شادين فينا، ما بغاوش يطلقوا فينا، ودوك الاقلام الاجوره ودوك الصحفيين ديال ديك الجرائد الصفراء شدوا فينا حتى هما، اين كذا، اين الامن، اين الامن في هذه البلاد، اين كذا كذا. وناضت واحد ضجه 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 كبيرة، ناضت كلشي منعت فينا حنا. واحد الناس ديال l'APJ، واحد البوليس زي civil، دخلتي الصباح تيقول لك يلا خرج تخدم، طاح الليل تقول بلاتي عليك عاد سير لدارك، مشيتي لدارك تاخذ بالزربه وترجع. وحنا خدامين تنجمعوا في الحمام، تنجمعوا في الناس، فهذيك البنت تنوريوها الناس تاعيات ولات هي جالسة في دارهم، وحنا ما تنشوفوا شي واحد مشكوك فيه وقريب ذاك الوصف تنديوها حتى للدار. وبقات الحراسة، بقينا تنقلبوا على راجل جبلي تيهضر ديك اللكنة الجبلية، هاكي دير هاكي دير، هازين عندك les porte-robots تندوروا بهم تندوروا، وما كاينش الناس محمد، لان الجامعة حتى هما ما نعسوش حتى هما. يلاه وكانت تدخلات مع الجامعة، والدخل العضوية، والدخل الناس السلطات والسيد الباشا وهذا باش يكالميو الجامعة وسكتوا ويدخلوا لدار المدارس. كانت مشكلة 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 كبيرة. واحد النهار ربي كبير، دازت تقريبا اكثر من سيمانه، شي 9 ايام. واحد النهار حنا اش درنا؟ درنا على المداخل والمخارج، ازقه اللي تدخل الجامعة والازقه تدخل la gare، كلها بوليس ليلا نهار. اللي داز غريب في ديك الاماكن خصنا نبحثوا معاه، تيدوز تحقيق الهوية، اي واحد داز. الصهيره محمد ما كاينش، سير دير كاسكرو ترجع تخدم، سير نعس شوية ورجع تخدم، ما كاينش اللي ينعس ليلة كاملة. سير تنعس راك عندك 5 الصباح جيت تبدل صحابك. هنا تنهضر على تماره ديال البوليس، تماره واحد 8 ايام ولا 9 ايام ما كاينش حسن وجهك، ما كاينش كذا كذا، سير ورجع، سير دير كاسكروت ورجع. les postes fixes جميع دوك الاحياء اللي تيدوزو للجامعة من جميع الاماكن. تنقولوا ربما هذا يرجع لهنايا، ناهيك عن الاخوان اللي خدامين تيدوروا في المدينة، تيدوروا في المدينة تيدوروا. واحد العشرات ديال الناس اللي جبنا ال commissaire تحققنا معاهم، عشرات، حمله كبيرة، الدوائر وحنا كلشي خدام، كلشي خدام. حتى لواحد النهار كنا جالسين امام محكمة ابتدائية في واحد السيارة، انا واحد الاخوان كانوا معنا، من بينهم ذاك السي السيح ضابط، واحد الصديق ديالي السي العربي كرارة، كنت انا يعود بلا قلت انا، كان واحد السيد سميتو عزمي، المهم كنا واحد المجموعة من l'APJ، الاخوان اللي ذكرت لكم، اللي كنا حنا كنا تحت الرئاسة ديال السي السيح. هاد السي السيح ادريس اللي هو تقاعد، هو عميد الشرطة، والتقيت به اخيرا وهضرنا في هذه القضية، وهو اللي فكرني فيها، قال لي واش هذيك تنسى السي خراز، هذيك هي اللي خصك تهضر عليها، ما تنساش ديك الثمن اللي ضربنا. وعاود كان هذاك الموضوع، عاود جبناه بالنقاط على الحروف، وبديت انا تناخذ غير des notes تناخذهم في واحد الورقة، ها هي قدامي، ها هي تناخذ دوك les notes كذا كذا، فاش مشينا، فاش جينا، فاش هادي فاش هادي فاش هادي. وذاك النهار مشهود، ذاك النهار اللي كنا جالسين قدام المحكمة وتحركنا من حدا المحكمة وقلنا زيد شوية حتى نوقفوا هنا شوية نراقبوا، زيد شوية، قلنا نوصلوا مع 5 د العشية ورمضان، وتعرفوا رمضان مع 5 الصيام، عيينا وديك التماره ديال ديك 9 ايام عيينا، وقلنا تنتحركوا من جاب جاب تفوجوا راسنا، دزت هاد الزنقة هاد الزنقة، لقينا واحد الزنقة مقابله مع la gare، لقينا واحد الزنقة مقابله مع la gare، وديك الزنقة مع 4 كانت الدنيا خاوية، حنا وقفنا تحت واحد الشجرة الطوموبيل فيها شوية الظل، جالسين تنشوفوا، كنا ديما تنقولوا ياك ما المجرم غيرجع لعين ما كان، ياك هاد خينا غيدير هاد المشكلة هنايا، ياك ما هو يبان واحد السيد جاي من لهيه بوحدو. السي السيح كان راكب، انا كنت في ال volant ديال الطوموبيل، في ال volant جالس تنسوق estafette، هو كان جالس هنا حدايا، كانت لاند روفر كان جالس حدايا، والاخوان كانوا اللور تاع لاند روفر تما، كانت عندنا واحد الطوموبيل خضراء، لاند روفر خضراء، كان جالس حدايا. هو يقول شو هاد خينا اللي جاي هذا، جمع كاع الاوصاف اللي عندنا، جي واحد من طويل ولا بجاكيطه قوي تيدير واحد المشيعه ويسير على غير هدى. تعرف ديك غير هدى، ديك تيدوز لهاد الجهة يطلع فوق التروطوار يهبط يقطع الجهة اخرى يرجع، باين ماشي ود ديك الحومه، حتى ديك المشية بحال تيشوف شي درب بغى يدخل معاها وثاني تيرجع، اما تلف ولا شي زنقه ولا شي دار، ولكن السي سايقه تيشوف فيه. قلنا دخلنا فيه كاع داكشي اللي قالت البنت، شو داك الصباط العسكري اللي عنده شتوه، قال خليه ما تهضرش معاه، ما تهضرش معاه، خليه يدوز حدانا صافي يشوفنا ويعلق. حنا كانت عندنا طوموبيل ما فيهاش امن وطني مكتوبة، n'est pas bariolée، طوموبيل عادية. كنت نشوف فيه خلاه حتى داز، هو هبط السي سيح، غير بقاو جالسين في الطوموبيل ويمشي بقى تيهضر معاه، وحنا تنشوفو فيه الا ما تدوزوش شوية يعنقو، عنقو بقى جاي معاه، هو قلنا نجيو حنا نهبطو، هبطنا وحنا نطلعو السيد. الاخر فينا كنا ديك الطوموبيل فيها شي 6 الناس، الاخر فينا حكم عليه بانه هو شي حسب، هذا تيقول 80%، الاخر تيقول 60%، الاخر، ولكن كلشي اتفقنا بانه هذا هو الراجل اللي بغينا. دير واحد الفوطه على يديه هنايا، فوطه داويها هنايا. حنا طلعنا في الطوموبيل، منين انت؟ قال لي انا من نواحي الوزان، من نواحي الوزان، حضر بالكناس الجبلية. قال لي ديك الفوطه باك مجروح؟ لا لا خيط، شي جريحات عندي هنا واها، شي جريحات واها. قال لي نشوف عنده شي جريحات هنايا باينين، شي 4 الجرحات، دور عليهم فوطه، ديك الفوطه فيها شوية دم ناشف، ولكن داك الدم ما بقاش دم، ولكن باين بحال مشى للقهوي، ولكن اللي هو تيفهم تعرفوا بانه دم قديم. وعلاش مغطي هاد الجرحات؟ مغطيهم والو. شكون جرحك هنايا؟ جرحات بالضفار، مجروح هنايا بالضفار، عنده واحد الجرحات هنايا، مجروح هنايا. شديناه ديناه la police، شاكين فيه، وقع سكات في ديك الطوموبيل، ساكتين، غادي ساكتين تنشوف بعضياتنا بالعينين، هي تنشوفو. السي الساح قلنا عافاك خليوه تما tranquille نشوف معاه. منين جيتي انت؟ فين انا عند العائلة ديالي. فين كاين العائلة ديالك؟ واحد ولد عمي ساكن معاه. فين كاين؟ هو هنا غادي عنده. فين خدام هنا في قنيطره؟ تنبيع الفروي. فين تتبيع الفروي؟ كنت تنبيع هنا الفروي، وهاد الايام رمضان ما خدمتش، وعاد بغيت نمشي فلوس نشوف مع ولد عمي، وغادي نعاود ندير الفروي نبيع الفروي. يلا نمشي عند ولد عمك وريني له ملك. يلا دانا لواحد الحي هابط لتحت من la gare، كان واحد الحي شوية مهماش من la gare، دانا حتى لواحد الدار، الدار ديال واحد المخزني. خرج داك المخزني، السلام عليكم، السلام، تا هو تيهضر جبلي، السلام عليكم، هذا ولد عمك ساكن معاك؟ اما ساكنش معايا سيدي، ما يسكنش معايا، ما بينش وبينو، باش يسكن معايا اش بيني وبينو سيدي؟ واش انت ساكن معايا؟ انا شحال ديك تبعد مني عطيني شي ارتزاع، ما ساكن مني، باش تخدم هذا بعض راسي يخدم فين ما بغا، ما بينوش وبينو. جات واحد المراة طلعت فيك قالت له وانت ما بغيتيش تفارق معانا، عطينا شي ارتساع، سير شي ارتساع، انت تخرج من الحبس تجي تقلب علينا هنايا. مالها تدخل الحبس، هاد راه داخل خارج، مالو؟ اش بغا عندنا؟ شحال هادي ما جيتي عندنا دابا؟ شحال؟ ما يجيش جي عندنا. سخوط هذا. مشينا دخلنا l'APJ، حيدنا ليه الجاكيطه، حيدنا ليه الطاقية اللي لابس، حيدنا لك الفوطه من يدو وهزيناهم، قلنا ما نقولوا والو هاد الساعة، خليه ساكت ما نهضروش معاه. هزيناهم مشينا مديناهم دار البنت، دقينا لها وخرجت. قلنا لها هذاك لابسك بحال الجاكيطه، قالت لنا اي هي الجاكيطه هذه والطاقيه هي الطاقية. مصيبة. قلنا يلاه معنا، خرجت معنا وعائلتها، قلنا لها ما تخافيش راه ما غيشوفك ما والو، لان تعرف الخدمة ديال البوليس راه كاين الدجاج ما تيبين شيء الحمد لله، واخا يجي شي واحد يشوف شي واحد راه ما تيشوفو شيء. دخلنا واحد المجموعة ديال البوليس وشي وحدين تما بوليس وكذا، دخلنا معاهم كلشي en tenue civile الزي المدني، دخلنا وسطهم وقلنا ليه تبقى اللور على الحيط، وقلنا خرج نزيدو قدامه باش تغطيو عليه باش تاكد البنت ما نديروش قدامه قلت لا هو ماشي هو، ولبسناه الجاكيطه ديالو الطاقية ديالو. البنت تشوف اللي شافتو هو هذا لا، وسخفات من شافتو سخفات هو. بوانتينا السيد لقينا عنده سوابق. السرقة، الاغتصاب، ومعاود الاغتصاب في القنيطره. الاغتصاب فات اغتصب شي بنت قبل في القنيطره ودوز عليها 4 سنين د الحبس، ومشى وخرج من الحبس ورجع للقنيطره عاوتاني، وفات اغتصب بنت في البلاد عندهم ومشى عليها للحبس. حري فيه هو في هاد الاغتصابات وجلسناه. المهم نقول لكم شي حاجة غريبة، البنت لما دخل هذاك الفاغون هيدا حوايجها، ومن سهلة خلاها تلبس حوايجها، ولما فطد البكرة ديالها لما بقات شي عزبه بديك الفوطه اللي عطاها قال لها مسحي داك الجروح والدم اللي عندك. المصيبة الكحله في التبان ديالو، في ال slip ديالو، ان حنا تنقلبوه كامل في ال slip ديالو اثار ديال الدم. موسخ، هو موسخ، انسان موسخ، انا تنعقل عليه واحد الريحة ديال العرق فيه وداك الشيء بحال ال sauvage موسخ. شوف شحال دوز مع شحال داز من يوم 9 ايام باقي بديك الفوطه فيها الدم ديال البنت، وباقي بداك التبان فيه الدم، طاس ديال الدم. خدينا عليه كمحجوز، خدينا عليه كمحجوز، واعترف، ما عنده ما يدور، واعترف بانه دار ودار دار، وجبنا السوابق ديالو. تلقينا هاد المجرم هذا، لقيناه تعرفت عليه البنت، قلت لنا هو هذا مجرم. اش غيقول لنا هو؟ علاش درتي هادشي للبنت؟ ما تتهضر، دارها ومشى عليها للحبس، وعاودها ومشى عليها للحبس، وعاودها ومشى عليها للحبس. 3 د المرات، 3 د المرات دارها، وتقدم الجنايات وتحكم انه كان تحكم ب5 ب6، تحكم ب15 عام. الحاجة الزوينة اللي غنختم بها هادشي هذا، قدر شي ضربه في الحبس مع شي واحد، وقع ليه مع شي مشكل، مع شي واحد تيقولوا ضرب وجرح، وقع بيناتهم شي سجين دارت هو وياه في الحبس، وكانوا ما تيحملوش المحابسيه، لان المحابسيه الحمد لله راهم واخا كاين المحابسيه، وكاين المحابسيه كيف ولاد الناس، المحابسيه ما تيحملوش الاغتصاب. وشوف سبحان الله في العالم كله اللي تيغتصب امراة او تيغتصب بنت او تيغتصب ولد، في العالم كله ما تيحملوش المساجن، ما تيحملوش. تلقى شفور تيضرب داك اللي تيغتصب، تقول انت ماشي راجل، ماشي كذا ماشي كذا. وكل واحد في المحابسيه، في الحبس يفتخر بشي حاجة دار، سرق، در كريسيت، ولكن دوك اللي تيغتصبوا ما تيقدوش يقولوا اغتصبت دري ولا بنت ولا امراة، ما تيقدوش. جريمة خايبة وخايبه وخايبه. وهذا تما في الحبس وقع له شي واحد شي نقاشات شي هذا، وقتلو ومات في الحبس، ومات ما كملش حتى 4 سنين ومات في الحبس حسب المعلومات اللي توصلنا بها. وطفات القضية.